باوع ابو علي، هاي البيتونه مال قمر، النار عبرت على ماهر، هسه جاي تعبر. مو خوش خطيه، هذا الولد راح ينجلط لو يموت خطيه ماهر. لا حول ولا قوة الا بالله. هاي البيتونه مال القمر. لا حول ولا قوة الا بالله. هاي بدت النار جاي تعبر.